الخميس 13 ديسمبر 2012، مرحبا بكم في نشرة جديدة من Les Guignols du Maghreb. أدى رئيس الجمهورية المؤقت سيد المنصف المرزوقي مؤخرا زيارة للسجن المدني بالمرناقية باش يقف على بعض الإصلاحات اللي شافتها المنظومة السجنية. في نفس الوقت كان حريص على احترام حقوق الإنسان. نتفرجوا. بكل أسف وبكل حزن وبكل ألم جيت باش نسأل على أحوالكم. قولوا لي الماكلة باهية لهنا؟ والله الحمد لله monsieur le président، كل شيء متوفر. راهو في ال matinée يجيبوا لنا جبن، العظم، اليوغورات، العسل، ال jus بنواعو، فهمت كيفية؟ في نص النهار كلي مريرة كسكسي بالعلوش، مريرة لوبيا بالكعابر، مرة كلامر محشي بالكروفيت، وفي الليل يا قاروس يا ورقة. monsieur le président بربي راني عندي demande، برسمك كلمهم يجيبوا لنا شكشوك. يا رسول الله يجيبوا لنا طبيخ تقرع. دي وين الراك وراه فدينا monsieur le président، والله فدينا. وانت قداش محكوم عليك؟ انا طول طول monsieur le président. وعلاش اشنية تهمتك؟ انا تماني مرة قاعد انا ولاد حومتي في الفيراندا متاع الجراج، فهمت؟ تماني كنت حالل tôlier متاع bicycle، وقتها قاعدين نتصنتوا في الخطاب متاع المخلوع، تكلي قال فيه غلطوه يكاو اكلي شيخنا عليها الفازة، فهمت؟ ولينا عملنا شوية احتفال وكلي جوا كي سخن قد قد سيد الرئيس. يا اخي سهرية وفت من ملايح المدعو عقبيها، فهمت؟ امان monsieur le président المخلوع قطع للسعودية وانا رصت لي في حبس المرنقية. وانا سيد الرئيس والله ما سخيبش روحي باش نقتلها، كي نقولها بري روحي وهي شدت وكبست. باهي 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 باهي، وانت اشنية مشكلتك؟ سيد الرئيس انا ما زلت موقوف وما زالوا ما حكموش عليا. اشنية القضية متاعك بالضبط؟ صك بدون رصيد سيد الرئيس. قداش من شاك؟ عندي صك مشكوك فيه، وعندي شاك مولاه صك اللي هو خلص فيه. لا هذه لازمها الدقازة باش تطلع التشنشينة متاعك. كما قال سي المنصف الحكاية هذه لازمها دقازة. أما هات نشوفوا شكون مشى اليوم للدقازة تاتا دليلة باش تقرا له الفنجان. يا حليلي تاني العرافة دليلة، نظرتي القدام طويلة، تمرض جمعتين نداويك في ليلة، برا يا وليدي يجعلها ليلة فضيلة. إن شاء الله إن شاء الله يا تاتا دليلة. يا وليد عمي انت اسمك رفيق، تلعب في الفريق يكور في الغريق، لا عندك فيه لا رفيق ولا صديق. هاي اعقد النية ونخرجك من هالضيق. هاي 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 هاني عقدها هاني عقدها. يا حليلي الكرسي يهمك والشهرة في دمك والضحك على فمك، قل لي طلعت لخالك ولا لعمك؟ لعمي لعمي والله لعمي طلعت والله. يا لطيف سبع الطاف تسترنا من القصبة للصفصاف. ايش فما ايش فما؟ شريت يا تاتا دليلة خوفتني يا مانك فيسع فيسع. وليد عمي نشوف في راجل يتبسم ماهوش مترسم، يصول ويجول وطريقه محلول، في الوزرة يعدل ودايما يبدل، جاي من تالي باش يحط لك العصا في العجالي. والله عرفته عرفته، هذايا ما يكون كان جبالي جبالي مش هكا تاتا. شوف يا رفيق يا كبدي، نا قاعدة نشوف كل شيء بالمكشوف، طريقك معروف من غير كلوف، هوانهم قدامك زوز صفوف. عرفتهم، هذاك صف متاع جمهور داخل الاستاد، والصف الاخر على الحليب متاع سلوفانيا، مش هكا؟ ها رفيق ها رفيق فز من قدامي لا نحرش معاك كلابي وندورها وو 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 على يابي على يابي. يا عمي يا عمي كان انا ما عنديش زهر حتى مع الدجاجة. الجمعة هذه كان دربي شيق بين الاتحاد ولجان حماية الثورة، وعندنا لكم لقاء حصري قام به زميلنا سفيان بن حميدة مع سي سليم الرياحي. مرحبا بيك سي سليم، بكل كرونولوجية تيك تاك حط في الساك تقييمك للمرحلة اللي فاتت. والله بعد ما حطينا الباكو بداية كانت صعيبة والعجلة دارت وحمد لله رجعنا للانتصارات وتوا نحذروا للدربي. سؤال خطير بكل كرونولوجية، انت سي سليم معاه ولا ضد الاتحاد؟ انا مانيش مع الاتحاد يا سفيان، الاتحاد في المجموعة الأخرى. donc معناها. انت ماكش مع الاتحاد، نفهموا من كلامك اللي انت مع التطهير. بالطبيعة احنا مع التطهير، وهاو جاي الميركاتو الشتوي، وتوا ننظفوا أزلام اللاعبين، وتوا نوقفوا الجمعية على سقيها. وتوا سامحني انتهى التوقيت، وما بقالي كان نمرر الكلمة لزميلي أحسن البلومي. حسن البلومي أفحمتنا بهالحوار يا سفيان، جنقل ونعود. كان من المنتظر اليوم باش تجي لتونس هيلاري كلينتون، لكن باعتبار الحالة الصحية اللي تعاني منها ألغيت الزيارة هذه، وباش يطمن على صحتها قام سي المنصف بمكالمة هاتفية مع أوباما. Hello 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 Mister أوباما، with كل مودة و with كل معزة و with كل إخلاص، معاك forever president المنصف المرزوقي. أوه مرزوقي مرزوقي مرزوقي، oh كاماتشي مروكي، I love this song. Oh مرزوقي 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 كاماتشي يا مروكي. Oh yeah I like this song. أي نعم صحيح، خذيت الباك في المروك، يقوى عليك ربي يا أوباما، منين جبته الدوسي؟ أي نعم أنا المنصف المرزوقي صاحب أندلس الصلاحيات. Oh yes yes منصف مضل كنال حمص برنوس. أي نعم، و don't forget please نظرية الكلاسط والصباط اللي ردتني من أحسن 100 مفكر في العالم، وحبيت نطمن فرد مرة على Mrs هيلاري. Oh Mrs هيلاري في هالة ماذا توجع فيروس. أوه يا ولدي، هاو باش نعطيك antivirus. First désinstaller الماكدونالدز والتشيز برجر وت installer الملاوي double. Second تغلي شوية حمص في الماء وتشربهم على الخواء. Strike strike، ضربة ضربة. والله فكرة باهية، أتو نجربها أنا بيدي، ساعات تصير لي في معدتي. وانت زاد حمزة كان قلقتك معدتك جربها، وأنا ما بقالي كان نمرر لك الميكرو. أتشاو وتصبح على خير. واضح.